هنعمل النهاردة حلا بارد بمكونات بسيطة وسهلة جدا. الجو حر، عايزين حلا بارد ما نقفش كتير في المطبخ، وعايزين كمان حلا بارد ما يكونش مكوناته كتير ولا غالية ولا مكلفة ولا ننزل نشتريها. هنعمل النهاردة كيكة الجيلي بالكاسترد، حلا بارد بسيط جدا، بدون فرن، بدون كريمة، بدون بيض، بدون قشطة، بدون كريم شانتيه، بدون اي حاجة من المكونات اللي ممكن تكون مش متوفرة عندكم. حلا ده مناسب جدا للمبتدئين، الناس اللي ما عملوش حلويات باردة ولا عمرهم ما عملوا حاجة حلوة ولا دخلوا المطبخ ممكن يعملوا كمان بكل سهولة. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو اول مره تشوفوني انا اسمي نادية، ما تنسوش تشتركوا في القناه ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. اول حاجه نوع الصينيه، ممكن تستخدموا صينيه زي صواني التشيز كيك دي، ممكن تستخدموا صينيه اللي هي البايركس المستطيله او صينيه مربعه او صينيه الومنيوم، اي نوع صينيه يعجبكم ممكن تعملوا بيه الحل ده. وطبعا هنحتاج كميه من البسكوت، انا مستخدمه ابسط نوع بسكوت اللي هو بسكوت اولكر، ودايما بتعمد ان انا استخدمه في الفيديوهات بتاعتي عشان محدش يحس ان احنا بنستخدم مكونات مكلفه. هنحط البسكوت في الحليب كده ونحطه في الصينيه. لو الصينيه طبعا مستطيله هيكون اسهل، خصوصا لو البسكوت يعني مستطيل كده، ولكن انا بالنسبه لي مفيش مشكله. حطيت 3 طبقات من البسكوت وحاولت ان انا اكسره بحيث ان انا املى كل الفراغات، ما تبقاش يعني في اجزاء فاضيه. احنا عاوزينه تقريبا 3 طبقات وكده كده. لما نحط عليه الخليط اللي هو الطبقه الثانيه، كل المكونات دي هتندمج مع بعضها والبسكوت هيهبط وهيبقى شكله مظبوط. نجهز بقى مكونات الطبقة التانية. هنحتاج 5 كوبايات من الحليب. لو ما عندكمش حليب وعندكم مثلا حليب بودرة، يبقى 5 كوبايات من المية، وتحطوا على كل كوباية من المية 3 معالق من لبن البودرة او معلقتين على حسب يعني لبن البودرة بتاعكم ازاي بتستخدموه. وهنحتاج كاسترد، طبعا الكاسترد ده متوفر في كل السوبر ماركتس، متوفر في كل حتة. هي بودرة كده زي بودرة النشا، ولكن بتدي لون اصفر وبتدي طعم حلو جدا. هنحط 3/4 كوباية من بودرة الكاسترد بما يعادل 8 معالق كبيرة يعني مليانة، اللي هو بما يعادل 120 جرام. ونحط عليهم 3/4 كوباية من السكر. وعلى فكرة ممكن تزودوا السكر عن كده، لانه انا السكر عندي بيسكر كويس، فانا معرفش عندكم بيسكر زيادة او بيسكر اقل. كمية السكر ترجع لكم، ممكن تحطوا كوباية، ممكن تحطوا اكتر، ممكن تحطوا اقل كمان. قلبت بقى المكونات دي كلها وحطيتها على النار، على نار هادية يعني متوسطة رايحة ناحية الهادية اكتر، لحد لما الخليط ده يبتدي يتقل زي ما انتم شايفين كده. طبعا بودرة الكاسترد دي هي عاملة زي النشا، ولكن مش بتحول الخليط لمهلبية. لو مش متوفرة عندكم ممكن تحطوا نشا وفانيليا وحليب، بس هتبقى مهلبية. لكن الكاسترد طبعا طعمه بيكون مختلف تماما، وزي ما انتم شايفين القوام بتاعه بيكون كريمي وشكله جميل جدا. هنحط بقى الخليط بتاع الكاسترد بتاعنا فوق البسكوت، يعني هو بيجمد بسرعة على طول وهو سخن، تنزلوه على طول وتلحقوا نفسكم كده. حاولت ان انا احركها بس علشان يبقى مستوي. احنا كده كده هنحط فيها طبقة تانية. بس دلوقتي بقى الخطوة دي اختيارية، عايزين تحطوا اي نوع من انواع الفواكه، بما ان احنا هنحط طبقة من الجيلي والجيلي بيحافظ على الفواكه، فدي حاجة ترجع لكم. انا هحط فراولة هقطعها لنصاص كده واحطها. ممكن تحطوا كريز، ممكن تحطوا توت، ممكن تحطوا اي نوع من انواع الفواكه المناسبة اللي ما بتوقفش تجمد الجيلي. يعني في نوع من انواع الفواكه ممكن يتحط مع الجيلي بما مكتوب على العبوة بيوقف تجمده، يعني يخليوش ان هو يتجمد، فتاخدوا بالكم. رصيت الفراوله زي ما انتم شايفين كده على شكل ورده، وفي النص حطيت 4 وحدات بس كده برضو ظبطتها. هتحاولوا ان انتوا تغرزوا الفراوله شويه في الكاسترد علشان ما تعومش لما نيجي نحط عليها بعد كده طبقه الجيلي من فوق. هنحتاج عبوه من الجيلي. انا العبوه بتاعتي مكتوب عليها ان هي بتاخد كوبايتين من الميه السخنه وكوبايتين من الميه الساقعه، بس انا هاخد كوبايه ونص بس علشان تجمد بسرعه، علشان السكر بتاعها يبقى حلو. لو الجيلي بتاعكم بيحتاج ان انتوا تضيفوا له سكر يبقى هتضيفوا له سكر. لو الجيلي بتاعكم اوريدي مسكر وحلو مش هتضيفوا له سكر. زي ما قلت كميه السكر في الوصفه دي ترجع لكم وترجع لذوق. زي ما قلت حطيت كوبايه ونص من الميه السخنه وحط عليهم باكيت الجيلي بتاعي، وهقلب وادوب الجيلي. طبعا الجيلي بتاعي انا بيتحط في ميه سخنه بس، لو بتاعكم محتاج ان هو يتغلي على النار يبقى تغلوه. وبعد كده حطيت عليهم كوبايه ونص من الميه الساقعه. انا بحط تلج مع الميه الساقعه علشان تبقى تسهل وتسرع عمليه ان الجيلي يعني يجمد بعد كده بسهوله. قلبتهم، طبعا التلج هيدوب بسهوله جدا. وبعد كده هحط الجيلي فوق الكاسترد.
انا بصب كده بالكبشه بالراحه فوق الفراوله علشان ما يعملش خرم جوه طبقه الكاسترد ويبتدي يطلع فتافيت كده بيضه تعوم فوق. فبحط فوق الفراوله وبحاول ان انا بالراحه خالص عشان الفراوله ما تعومش، يعني ممكن واحده ولا حاجه تطلع تعوم فوق بس مش مشكله، تظبطوها وتسيبوها في التلاجة على الوضع بتاعها هتثبت وتبقى مظبوطه. دخلتها التلاجة واخد معايا تقريبا 3 ساعات على ما جامد ومسك نفسه. لو انتوا حاطينه بقى في صينيه من صواني تشيز كيك هتطلعوا منها طبعا، هتسلكوه كده من الجناب زي ما انا عامله كده بسباتشولا وتحركوها لحد لما تفكوا كويس، لان انتوا لو فكيتوا الصينيه وفتحتوها مره واحده هيروح مشقوق من النص ومقطوع. فطبعا تاخدوا بالكم لو انتوا هتستخدموا صينيه تشيز كيك لازم تسلكوا الحاجه منها او تحطوا ورقه زبده لو انتوا يعني عندكم ورق زبده متوفر. قطعت القطعه الاولانيه زي ما انتم شايفين، بصوا شكلها جميل ازاي. الطبقات اللي تحت بقى جميله مع طبقه الكاسترد مع طبقه الجيلي. طبعا الناس اللي بتحب الكاسترد وتحب الجيلي هيتبسطوا جدا من الوصفه دي. الناس اللي بتحب الحلويات المعتدله اللي هي سكرها معتدل هيتبسطوا برضو جدا من الوصفه دي. ممكن بقى تحطوا عليها من فوق صوص شوكولاته غامقه، صوص شوكولاته بيضه، كراميل، اي حاجه بتدي كمان تسكيره زياده، لانه الحلويات دي سكرها حلو معتدل، الا اذا انتوا زودتوا بقى السكر في طبقه الكاسترد. فهتحطوا عليها من فوق الحاجه اللي انتوا عايزينها وممكن تاكلوها زي ما هي كده وبس كده. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. حلويات سهله وبسيطه، يا ريت تجربوها وتقولي لي رايكم فيها، وما تنسوش تنزلوا تطبيقاتكم على الجروب بتاعي على الفيسبوك، واشوفكم ان شاء الله المره الجايه في فيديو جديد.